السلام عليكم الاخوان، مرحبا بكم في فيديو جديد. هذا الفيديو هذا اللي غنهضروا فيه على التمارين الفطرية في المقنين. قبل ما نبدا الفيديو الاخوان، خلي j'aime، اشترك و partager مع صحابك. كما كتعرفوا الاخوان، المقنين عنده تغاريد مكتسبة، تغاريد فطرية. اليوم غنهضروا على غنقول لكم التغاريد الفطرية اللي كتكون في المقنين. كاينه استباط، كاين تبتبيت، كاين تقشقيش. اللي كيعرف التقشقيش راه كيكون الطيور فاش كيتضاربوا بعضياتهم كيديروا داك الصوت، هذاك هو التقشقيش. بعض المرات كيدخلوا المقنين حتى في الكلام. كاين التسرسير، كيديروا الطير ملي كتشدو مثلا، ولا اغلبية الناس اللي كيصيدوا راه غادي يعرفوا الصوت، راه ملي كيهبط وسط على القفص ديال المقنين كيبدا يدير ديك سر سر سر، ولا شي طير كيخاف تشدو في يديك راه كيدير داك الصوت. surtout النتاوي الصياده راكم عارفين، النتوه ملي كتجر عليها كتمشي تهزها كتبدا دير داك الصوت، كتعرف النتوه. اغلبية النتاوي كيتغبنوا بزاف. كاين عاوتاني ديك غيط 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 كيدير المقنين ملي كيحس بالخطر، تبان شي بوعبيره في السماء. المهم هو بحال الانذار، انذار ديال الخطر. هادشي اللي كاين تقريبا. هادو هما التغاريد اللي كيكونوا فطرية في المقنين. ما تبقى كلشي مكتسبة، يكتسب الطير من المحيط اللي عايش فيه ولا من التركيبة. تحفظوا هادوك التغاريد، شدهم انت كتقادهم وكتحفظهم ليه. هذا ما كاين الاخوان. لا نسيت شي حاجة فكروني في التعاليق. هذا هو الفيديو، خفا زربا، تهلا.